دونك كنت تشوفوا كامل واش لا ديابو. Oui, madame. Oui, madame. très bien très très bien. نستناوهم شويه يدخلوا ولا والله ما على بالي. هم 34. دونك معليش نعاود لك واش شفنا هنايا من بعد après. Donc la seule chose c'est que après ما درنا تكنيك هيستولوجيك خرجت لنا هاد لا فوتو تاع لو تيسو واش من التيسو تاع ليبيثيليوم دو ريفيتمون بريزماتيك. دونك هكا لو تيسو هذا واسمو خلاص. هما واش يقولوا لنا ديروا لي ان ديسان. دونك نرياليزيو هاد لو ديسان سي لا ميم شوز كيما راكو تشوفوا هنايا عاودوا ديسينيوه. دونك هذه عليها اون نوت. ابري لا ليجوند اللي راهي تكزيستي هنايا تحفظوها تل كل. دونك ما تبدلوا ما تزيدوا ما تنقصوا. سي فري كاين عفايس ما تعرفوهمش مازال ما درتوهمش مي سي نوتي. بوتيتر كاين بالك ما شفيتوش عليهم ميم با بلي جستوهم مي سي نوتي. تكزيستي في التي بي. عندنا هاد لي سي قلنا لو شيما نرسموه كيما راهو. ابري نديرو لي ليجوند تاع هاد الاخر تاع هاد لو شيما اللي راهو لهنايا. ابري نروحو نكملو نديرو ان تيتر. لو تيتر لازم يكون كيما راكو تشوفوا لهنا ما تنساو حتى كلمه. علاش؟ بس كل عفسه عليها 0.25. نسميو لو نون تاع لو تيسو سي ليبيثيليوم دو ريفيتمون بريزماتيك uni stratifié. Donc le revêtement prismatique يكون uni stratifié. هكا واسمو. خلاص؟ مدام. Oui. Oui, madame. احنا قالت لنا لازم كل ما نكونوا حنديروا التيتر نبداو نقولوا ديسان. الكلمه الاولى نكتبوا ديسان. تقدري وي ما خسرتي والو. دونك الا زدتي ديسان هنا مادام البروف تاعك راهي تواسي عليها. قالت لنا نبداو بها. خلاص dessin, schéma, comme vous voulez. D'accord, madame, merci. C'est bon? Oui. Très bien. Donc, le titre, c'est quoi? Épithélium de revêtement prismatique unistratifié, à plateau strié et à cellules caliciformes. Donc, haka, le tissu hada واسمه. يكون muqueuse ou la muqueux. معناتها فيه المخاط اللي راكم تشوفوا فيه هنايا. دونك لازم ترسموه. خلاص. هذا سي لو بلاطو ستريي. دونك في هيستولوجي في الاس 2 تقراوه وشنو هو البلاطو ستريي. ابري عندنا ليمفوسيت سي نوع من انواع الخلايا البيضاء. عندنا بوندليت اوبتورونت سي هاد لا بوندليت اللي تيزيستي لهنا بين لا سيلول لا سيلول. نوايو دو سيلول بريزماتيك. نواة الخلية هذه بريزماتيك. دونك نوايو دو لا سيلول كاليسيفورم. دونك سيلول كاليسيفورم هي خلية جاية على شكل كأس تفرز لنا المخاط واسمها هكا سيلول كاليسيفورم. عندها لو نوايو تاعها بيان سور لازم بريسيسيوه. كابيلير. دونك هاد لو تيسو سي لو كابيلير. لا لام بازال سي لونسومبل دي سيلول اللي يجيو على باز تاع هاد لو تيسو. عندنا لي زيماسي كريات حمراء. وعندنا الكونجونكتيف. لو تيسو كونجونكتيف ليستولوجي تقراوه. تيسو كونجونكتيف هو لو تيسو اللي جاي سو لا لام بازال ولا سي ان تيسو اكزيستي وخلاص. دونك في الاستولوجي تقراو كامل هاد لي ديتاي. سي بون. دونك حنا ما درنا حتى حاجه. لا الريزولتا تاع لي شونتيون اللي كانت عندنا وشفناها من قبل. سي بون. ريزولتا تاع لي شونتيون اللي كانت وشفناها من قبل واش درنا لها؟ عاودنا ديسينيناها تلكل. لو ديسان صحيح تاع لي بروف اللي لازم نحفظوه وما لازمش يهرب لنا سي سا. دونك نتوما ما خسرتوا والو. سي اون فوتوغرافي نون با ميكروغرافي. دونك هذه سي اون فوتوغرافي علاش؟ باسكو الي بريز او ميكروسكوب فوتونيك. خديناها بالميكروسكوب فوتونيك اي نون با بالميكروسكوب الكترونيك. سي بون. دونك شغل ما عنديش اكسبليكاسيون اكثر من هذه نعطيها لكم باسكو c'est à apprendre par cœur. Voilà, c'est à apprendre.
Oui, madame, c'est clair. كاين كاش واحد ما فهمش ولا عنده اون كيستيون ولا؟ مادام سما هذا سي لا بروميير يعني الشيما ولا ديسان اللي تمديه لنا باش نحفظ ياك. فوالا، وما تنساوش لو ديسان تاع البارح تاع لا سيلول دونيون، هذاك سي ان سامبل ديسان ولا ان سامبل شيما. مدام وي تقدري تعاودي البيان. روحي قولي. وي وحده فيكم تهضر سي فو بلي. هضري. مدام وي قلت لك لا تقدري تعاودي تبعتيهم في التليجرام باسكو ما حبوش يطلعوا لي. داكوغ ما كاش مشكل. صح. لا مزيان. لا سي بون. شكون لا دوزيام اللي حبت تهضر؟ مدام هذه البيانات هذوك نحفظوهم. وي ابروندر بار كور. شفاو لو داكوغ. وفلانتيرو يقدروا يعطونا هذا الديسان هذا. وي يقدروا يعطوه لكم. d'accord. C'est une chose importante. Ou aussi les tableaux, la comparaison. Je te révisais l'interro. Le plus important, c'est quoi? C'est les schémas. Pour le moment, رانا دايرين le schéma تاع l'oignon اللي درناه البارح. وهذا le schéma تاع la cellule caliciforme ou le revêtement prismatique. Donc, هذوما les deux schémas اللي درناهم pour le moment. الحاجة deuxième, c'est la différence entre microscope photonique et électronique. Donc, on va comme Telegram le tableau. Aussi, la différence entre le microscope électronique à transmission à balayage. Il peut être facilement fait l'interrogation. Et aussi la différence entre technique histologique ou technique cytologique. Oui, madame, أنا هاد la différence تاع بين les techniques اللي ما عرفتش نديرها. خلاص دوك نبعث لكم كلش في تليجرام. هسنا دوكا ديجا نبارطاجيها. كاين واحد اللي تاع ميكرو الكترونيك ا ترانسميسيون. وي شغل هي اون سيلول كبيره قلنا نرسموها بيدكم ومدولي البيانات تاعها ومن بعد مع طفل وطفله مونوسيت لا سي لا مونوسيت. وي دوك نبعث ما حنا قاتلنا. دوك نبعث لكم هذا المونوسيت ونبعث لكم طابلو كومباراتيف. خلاص داهم حنايا. معليش سي با غراف. نتوما بوغ ريفيزي دوك نتوما كي داهم على بالكمش اسكو راكم جوست ولا لا. مي الطابلو اللي راح نبعثو لكم سي 100% جوست. حنا دينا لي زانفورماسيون من هذاك لو ليفر تاع بيبيوتيك. ايه بوركوا با. مدام طابلو هذاك يتحفظ. حنا داوهم Oui, bien sûr. أنا بعت لكم كامل les documents normalement اللي عندي بلا cellule et tout. Donc voilà. مدام Oui. باش نقولوا سي اون فوتوغرافي واش لازم وكيفاش حتى نقولوا ميكروغرافي؟ La photographie c'est prise au microscope photonique. جميع صورة مأخوذة بالمجهر الضوئي نقولوا عليها فوتوغرافي صورة. جميع حاجة مأخوذة صورة ولا جميع فوتو prise au microscope électronique نقولوا c'est une micrographie et pas photographie. هذا ما كان. Donc exemple تاع la technique histologique هو la biopsie. La biopsie c'est أخذ عينة من un tissu ou la opération donnée ou là. Donc prélèvement d'un fragment de tissu sur un être vivant en vue d'un examen microscopique. Donc il y a la biopsie osseuse. Donc ناخذ عينة من les os ou العظام durant une opération. Donc échantillon prélevé qui va subir la technique histologique. Donc هذا هو l'échantillon اللي راح نديروا له la technique histologique et l'observation au microscope photonique. ونشوفوه بالميكروسكوب photonique. Donc la conclusion c'est que لازم تحفظوا les schémas كيفاش ديسينيوهم تاع هاد les deux cellules ولا هاد les deux photographies. وعلاش؟ puisque هما les deux photographies اللي عندكم في هاد لو تي بي. الباقي كاع يديك سي دي ميكروغرافي. même ما درتوهمش mais
vous êtes censé باش تشوفوهم في التي بي دونك كاين لي بروف لي لوبيو هاد لابارتي يقول لك انا تاخذ بزاف الوقت الوغ ما نديرهاش دونك هما نورمالمون لو تي بي هذا نورمالمون يديروهم دو اون بارتي للميكروسكوب فوتونيك باش يفهموكم شنو هو و اون بارتي لا تكنيك هيستولوجيك باش تاخذوا وقتكم وانتم تديسينيو في الكلاسه وهما يكوريجيو لكم دونك انا في عامي هكا درنا تي بي شفنا الميكروسكوب واش فيه اكسيتيرا ابري درنا لونيون ولا درنا هاد القشره وشفناها سو ميكروسكوب وقالوا لنا ديسيني واش راكم تشوفوا وكانت تجوز علينا البروف وتكوريجي لنا دونك في لو بروميير تي بي عرفنا ابوبري كيفاش نديروا حتى الثروازيام ولا الكاتريام باش قاتلنا نديروا كونط روندو وحدكم وتجيبوا نصححوا لكم وكنا نديروه في التي بي ما نخرجوش حتى نمدوا الكونط روندو ماشي ندوه معنا للدار اكسيتيرا مي كي ولات كورونا ولات الحاله مقلوبه دونك vous êtes censé d'apprendre ces deux photographies par cœur c'est bon مادام بصح حنا ما درناش كاع على دغوات هذيك لازم نحفظوها دونك شوفوا مع البروف ما درناهاش دونك انا شوفوا حاجه جو بريفير نديرها لكم ونقول لكم حفظوها خير من اللي نقول لكم ما تحفظش شكيتو رفدوا لا ميكروغرافي رفدوا لو تي بي وديوه للبروف ما خسرتوا حتى حاجه لا مي مليح يكونوا عندنا دي فوالا انا اللي درت لكم لو تي بي كيما نقولوا على قانيه خصونا غير الميكروسكوب قدامنا ونمانيبيوليو هدا واش خصكم سي لا سول شوز اللي خصتكم مي لو تي بي اللي درته لكم كيما نقولوا بكامل لي زانفورماسيون اللي اكزيستيو سوا درتهم ولا ما يعطيك الصحة مدام يا با دو سوسي سوا نحاهم البروف سوا ما نحاهمش وي كاين عفايس بزاف ما داروهمش ما فهمتش علاش ما داروهاش صح مادام مي نتوما ندوهم منه فوالا مي نتوما تحسوا روحكم باللي عندكم ان مونك دانفورماسيون يصوتي لكم انا لي وي نتوما ماكوش فاهمين وي سي فري مي هكا كيشتو لونشينمون تاع لو تي بي كيفاش يمشي واش لازم ديروا خلاص سي بون راهو عندكم تسلسل تاع الافكار وين نعرفوا كلش خير من ما نعرفوا والو فوالا خير من اللي تعرفوا انفورماسيون ناقصه مدام وي مدام تعيشي هاد لا سيونس هادي نلقاوها في يوتيوب بيان سور راهي انغوجيستري دونك حنوريكم برك لا تكنيك هيستولوجيك بيسك ما عندناش تي بي ما نقدرش نوريكم لا مانيبيولاسيون قدامكم اكسيتيرا مي نوريكم اون فيديو ما باليش اكو تشوفوا في يوتيوب دوكا قدامكم ولا لا لا والو مازال ما مازال ما بارطاجيت دونك صبروا عليا دوكي نبارطاجي برك نكتب تكنيك هيستولوجيك مادام او جينيرال كاين 3 تكنيك نتوما اللي تقراو هيستولوجيك سيتولوجيك نورمالمون تقراو ايو ديكاباج تاني هذاك اسمه لومباراج عرفتها فوالا هذاك فوالا دونك لومباراج ميكانيك فوالا اسكو راكو تشوفوا معايا واش راني نشوف لهنا وي تري بيان وي مادام انا نشوفو تري بيان ندخلوا لوسمها ندخلوا لا فيديو كبروها فبل اسمه هذه تكنيك هيستولوجيك كلاسيك وي اليوم نكملوا البروميير تي بي كيفاش البروميير تي بي اليوم نكملوه خلاص اليوم كملنا البروميير تي بي غدوه ندخلوا في لو دوزيام راهم كامل انغيستري في يوتيوب هذا دوزيام تيب حنا عندنا كيفاش وي حنا حنا عندنا دوزيام دوزيام تي تي على بالي لي تكنيك اون سي با هذا لو بروميير تي بي قسمته على زوج باش تفهموه بيان
ما فهمتيش مدام، حنا تندرنا هذا يقسمنا على زوج، تي بي 1 واش درتينا البارح، تي بي 2 واش درتينا اليوم. خلاص تري بيان، هيا بيان. خلاص ما رانا سوا. دونك هيا شوفوا معايا لا فيديو قبل ما مدام وي. مدام عندك تيبي تاع ماما بلازميك تبعتيه هنا في تيليجرام باش نراجعو غدوة عندنا. بعته لكم او في تيليجرام. بون بعته تاع ماما بلازميك. ممبران بلازميك وي. تيبي تاع الممبران بلازميك هو الرابع لا وي حنا اليوم درناه تي بي 4. حنا مازال ما درناه. خلاص ملا كيما نقولوا شوفوه بعقلكم سي با غراف. مدام وي راني نسمع فيك. سوبلي نسقسيك برك على لي زانتيرو كيفاش يكونوا لي كيسيون تاعهم. انا قلت باغ لكم اكزومبل يا اما يعطيكم شيما هذوك لي دو شيما اللي عطيتهم لي شيما ولا بلوتو لي ميكروغرافي اللي شفتوهم، يا اما يقول لكم طابلو كومباراتيف بين ميكروسكوب الكترونيك والبالياج، يا اما طابلو كومباراتيف بين ميكروسكوب بين تكنيك هيستولوجيك وتكنيك سيتولوجيك. المهم لي ديفيرون تكنيك اللي درتوهم. Quelques questions, il a dit TP4 membrane plasmique, l'épaisseur de la membrane plasmique, dessiner la membrane plasmique, attendez les titres. Les questions les attendons comme la fin de TP2. هذاك هو le genre تاع les questions تاع l'interrogation. سي بيان تما ماشي شغل عفسه ديفيسيل ولا لا ماشي عفسه ديفيسيل، سي لو TP تاعكم. ميرسي بوكو مدام. يا با سوسي. هيا شوفوا معايا لا فيديو قبل ما تخلص لا ريونيون باسكو سي بون دوك تتكوبا في وجهنا. L'histologie a pour but d'étudier l'organisation cellulaire des différents tissus. دونك اللي ما يحملش يقدر ما يشوفش ولا ما يخرج من لا ريونيون ولا دوك صا ديبون على باليش، مي فوز ات دي بيولوجيست الوغ شغل لازم تتلاقاو مع هاد العفايس نحبوا ولا نكرهوا. دونك لا بروميير ايتاب سي لا ديسيكسيون. سي كو نفتحوا الوسمو تاعنا، نفتحوا الفار تاعنا وندو منه بريليفمون، حب يقول نحيو لي بارتي اللي يسحقوهم. دونك شوفوا كيفاش راهو يدير. Cette séquence montrera la manière de procéder pour obtenir des coupes histologiques de l'intestin de souris. دونك هنا واش قال لك راح ناخذوا دي كوب هيستولوجيك تاع لانتستان سوري، حب يقول المصران تاع فار. Donc, هذه كامل داخله تحت La prélèvement. cavité abdominale de l'animal est ouverte afin de prélever différents fragments du tube digestif. مدام Oui. هاد الدقيقة اسمها كيفاش؟ هذه كامل سي Ça prélèvement. représente l'étape la plus importante de la technique. خيرنا بنا. هذه كاع La تاع doit respecter à la prélèvement. fois la structure et la composition chimique de la matière vivante. Le prélèvement de la pièce à fixer se fait rapidement. دونك انا زربت باسكو هو يخدم بعقله، دونك حنا ما عندناش لو طون باش Obligatoirement نشوفوا. sur du matériel vivant. La pièce, toujours de petit. فوالا شتو واش دار؟ دونك هنا هو واش دار؟ فوالا نحى لانتستان لي بارتي تاعو وغارديهم، معناتها يستحفظ عليهم، ماشي يعبز برك حتى يتخرب لنا كامل لانتستان. دونك يكوبيه لدي بارتي صغار قيس ما يسحق هو. Une bonne fixation doit respecter à la fois la structure et la composition. لازم نريسبكتيو لا ستركتور تاع ليشانتيون. دونك لانتستان ماشي نديرو مدور ولا معوج ولا، دونك نكوبيه جو دوا ريسبكتي لا ستركتور، نريسبكتي الشكل تاعو كيفاش راهو اي لا كومبوزيسيون شيميك والتركيب تاعو. دونك ما نخلطش فيه بزاف. Composition chimique de la شوفوا matière. كيفاش راهو يقطع. Le prélèvement de la pièce à fixer se fait rapidement et obligatoirement sur du matériel vivant. لازم نديرو لو بريليفمون رابيدمون، معناتها بالزربه نكوبيوه بالعقل ونرميوه داخل. La pièce, toujours de petite taille, est aussitôt plongée dans un grand volume de fixateur. دونك شتو هذيك العفسه الصفراء، هذوك هما لي فيكساتور شيميك. دونك هذيك العفسه الصفراء اللي دارها لداخل شتو غير نحى من الوسمو، دار بريليفمون، حب يقول نحى رماها في هذاك لو ليكيد جون.
هذاك هو لو فيكساتور. La durée de fixation dépend de la taille et de la nature du matériel prélevé. دونك الوقت تاع لا فيكساسيون، دونك اذا كان ليشونتيون طويل ولا كبير باردون، لا دوري تاع لا فيكساسيون ولا شحال نخليوه هو مشمخ داخل الفيكساتور راح طول المده. علاه؟ باسكو ليشونتيون كبير. دونك اذا كان ايشونتيون صغير، اون بارتي صغيره من الانتستان، نخليوها un petit moment اذا صح التعبير كما نقول. 24 heures sont suffisantes pour les pièces fixées dans le liquide de bois. فوالا، قال لك 24 heures راهي سوفيزونت، نخليوها ب 20 ساعه. خلاص راكم معايا ولا تبحرتوا؟ أنا معك مدام. أنا معاك مدام. كامله راكم معايا؟ وي دونك نتوما كي راكم تشوفوا لا فيديو راكم تفهموا واش راه يدير، ماكوش مبحرين. وي دونك راهو ريالي في تكنيك هيستولوجي كلاسيك نحا بريليفمون داروا فيكساتور. راكم تشوفوا كامل لي زيتاب. وي مدام. دوك الهيدراتاسيون. فوالا دوكا فابريكاسيون تاع الفيكساتور. دونك هذه ما يهمناش، ما يهمناش الفيكساتور. دونك هنا راح يبريباريه. باردون. ومن بعد بريباراسيون دي بياس. دونك واش راح يدير من الفيكساتور؟ وين قلنا نحطوهم؟ ينشفهم. الكول. فوالا نديروا لا ديزيدراتاسيون. خلاص من أقل تركيز لأكبر تركيز. بيان. مادام جوست يحطوهم، يعني جوست يحطوه في البان دالكول، يعاود ينحي، يعاود يحطوه في ان با واحد اخر. وي دونك سا ديبون ليشونتيون تاعنا شحال يدوموندي. الى 1 مينوت 2 3 سا ديبون. داكور. دونك ها ينحي ينشفو بلوتو قبل كي ينحي من الفيكساتور يحطو في الماء شغل باش ينحي له ليكستري هذاك تاع الفيكساتور. يا خي ها يحطو في الماء ينشفو ويعاود يحطو في الالكول باش ما ينقصش التركيز تاع الالكول. D'abord rincer à l'eau, des bains successifs d'alcool éthylique de concentration croissante. نحيو الالكول. À 70 degrés, puis on répète l'opération avec un bain d'alcool à 95 degrés. Voilà, cette opération se termine par un bain d'alcool à 100 degrés. Il est ensuite nécessaire d'utiliser un liquide intermédiaire entre l'alcool éthylique et la paraffine, comme le butanol. Le butanol permet de conserver l'échantillon. Donc, le paraffinage. Après le passage dans le liquide intermédiaire, les pièces sont imprégnées par la paraffine liquide. Les pièces subissent 3 bains successifs de paraffine afin d'éliminer par évaporation le solvant intermédiaire. Chaque bain est ensuite réutilisable. L'imprégnation des pièces se fait dans une étuve réglée à la température de fusion de la paraffine ou très légèrement supérieure. La durée des bains est fonction de la pièce, mais également du solvant intermédiaire à éliminer. شفتوا البارافين كيفاش داير؟ نجيبوا مول وشوفوا البارافين كيفاش راهو سائل. L'infusion se fait dans des moules fabriqués à partir de barres de leucate posées sur un support de verre ou de métal. شوفوا الشمع servant à la fabrication du bloc est maintenu au chaud. هاكو تشوفوا ليشونتيون تاعكم كيفاش، شوفوا كيفاش تدخلوه داخل. فوالا. À température ambiante, la prise est rapide. L'ensemble est شوفوا كيفاش ولات عندكم بلوك دو بارافين ابري نحطوه يجمد. dans un cristallissoir rempli d'eau froide. Le bloc se détache alors très facilement. نحطوه داخل هكاك شغل ريسيبيون، والريسيبيون فيه ماء بارد باش ينشف لنا البارافين. Après refroidissement. À partir de ce moment, les pièces peuvent être gardées indéfiniment. Toutefois, il est déconseillé. قال لك دوكا لي بياس نقدروا هاد لا بلوك تاع البارافين نقدر نخبيها مدى الحياه. سي بون. Le jour même de leur confection. كوم نقدروا نوتيليزيوها لو جور ميم، كوم نقدروا نستعملوها في اليوم نفسه. فوالا لا تاي دي بلوك. Avant de pouvoir effectuer des coupes, les blocs doivent être taillés à l'aide d'un scalpel ou d'un. واش راح نديروا دوكا؟ نتخلصوا من الزائد تاع الشمع. شوفوا كيفاش راهو يتخلص منه. ابخي ندوبه. شفتوا كيفاش؟ دونك هنا ما دوبش، معليش نورمال كيما نحبوا. دونك تحب تنحيه بيدك نحيه. ها éliminer l'excès de paraffine qui entoure la pièce. رانا نتخلصوا من البارافين زياده. دونك فوالا ها نحيه نطايه بيان. Le bloc est ensuite fixé entre les bords d'un microtome qui servira. حاوليك الميكروتوم اكو تشوفوا فيه كيفاش داير، حاوليك يحطوه يفيكسي فيه. coupe des blocs. دوكا حنقطعهم. Le bloc, en passant verticalement sur un rasoir, est dévissé en fines tranches. ما نحاش كاع، اسكو ما يديروش هذيك البيض تاع السماء؟ كيفاش؟ ما نحامش كاع. نورمال. من بعد وراه المشكل نحى زياده برك، نحى زياده.
صح ما نحس كاع السمع اسكو تبان له هذيك التيسيره والداخل بيان سور كو يبان له وي بيسكو سي دي كوب فين شتو الميكروتوم كيفاش قلت لها يقطعهم دوك شوفوا كيفاش كان يقطع شوفوا الميكروتوم عسوا الميكروتوم كيفاش يقطع شوفوا هنا شوفوا En se soudant entre elles, permettent la formation de rubans, ce qui facilite les manipulations. Il est habituel de disposer les rubans côte à côte sur un carton noir de couleur. Une pointe de sel est jetée. صح هو هنايا دار ليطاب تاع دي بارافيناج قبل ما دار بهذيك لاباراي تاع ميكروتوم حنا قلنا يدير بهذيك لاباراي قبل ومن بعد هذيك يدير دي بارافيناج دونك كيما نقولوا هنايا شغل تخالفوا برك سي لا ميم شوز دونك تحبي تنحيها من قبل تحبي تنحيها من بعد هو نحاها من قبل نحى زياده ليكسي تاع البارافين ابري حطها في الميكروتوم هكا سما سي لا ميم شوز دونك تحبي تنحيها من قبل ولا ومن بعد نتيا واللي تجيك سهله وتميتريزيها ديريها داكا مادام Et gonfler cette solution sur une platine chauffante. Sur la platine chauffante, la lame de verre propre. Voilà, هاو زاد دار دي بارافيناج واحد اخر. دونك هنا هاي لا بلاك شوفونت اللي كنت نهضر لكم عليها. Et recouverte de touches platinées sur laquelle on dépose les coupes. À la chaleur, les coupes s'étalent et se déplissent. On absorbe l'excès d'eau gélatinée par du papier filtre. Le séchage des coupes se fait habituellement. نديرو او جيلاتيني غير جوست باش تحكم لنا لا كوب تحكم لنا على لا لام ومن بعد نحيو له هذاك 30 à 40 degrés pendant 24 heures. هاوليك دي بارافيناج. Le milieu d'inclusion, la paraffine, doit être دونك كي نحطوها فوق لا لام نعاودو نحطوها afin de pouvoir colorer les coupes en milieu aqueux. La paraffine est dissoute en plongeant les lames dans 2 bains successifs de toluène. فوالا قال لك هنا نورمالمون نوع من انواع شغل زيت ولا عفسه هكا. Ce dernier est ensuite éliminé par une succession de bains d'alcool éthylique de concentration décroissante. On commence par 2 bains d'alcool à 100 degrés, puis on poursuit par un bain d'alcool à 95 et 70 degrés. دوكا يديروا في الكول دي بارافيناج في الكول. Enfin, les lames sont mises dans de l'eau. Par ces différentes étapes, les coupes ont été réhydratées et il est possible de procéder à leur coloration. قال لك دوكا راهم غير يدغاتي حب يقول عاودوا استرجعوا الماء اللي فيهم ونقدروا دوكا نكولوريوهم نلونوهم من بعد لا كولوراسيون. Les structures du vivant étant généralement dépourvues de pigments ou transparentes, il est nécessaire de procéder à leur coloration pour pouvoir les observer. دوكا نديروهم في اليوزين. Ici, le choix est une coloration topographique très utilisée, émalin et osine. Voilà. Après un traitement à l'émalin, on lave une pendant plusieurs minutes. Les noyaux prennent alors leur teinte définitive. Les lames sont ensuite plongées quelques minutes dans l'éosine qui colore le cytoplasme des cellules. Voilà. L'excès d'éosine est éliminé par un rinçage à l'eau. من بعد l'excès تاع اليوزين زياده تاع اليوزين نتخلصوا منه في دي بان تاع الماء هاوليك نغطسوه هنا من بعد يتنقص شويه اليوزين بعد نزيدوه هنا من بعد نزيدوه هنا حتى خلاص نتخلصوا من ليكسي. اليوزين عباك وشنو دواء الحمر. Les lames sont à nouveau déshydratées par une succession de bains d'alcool éthylique de concentration croissante. Les coupes sont alors prêtes à être montées. خلاص c'est bon. Récupération. مدام Oui. مدام هذيك اللي راهو يديرها في الدواء الاحمر هذيك تما كاين لي شونتيون موراها باش يروح يديرها في الميكروسكوب فوتونيك نحلها دواء الاحمر نحلها زياده تاع لا كولوراسيون ومن بعد يشوفها تحت الميكروسكوب. D'accord, merci madame. Les colorants sont récupérés pour pouvoir être réutilisés. Là, c'est bon. بعد récupération تاع les colorants, montage des lames. Donc, éliminés dans des bains successifs de solvant, le toluène. Rapidement, les lames sont essorées et 1 ou 2 gouttes de résine synthétique y sont déposées. نديروا لها la résine. On recouvre d'une lamelle préalablement trempée dans le toluène. Observation. Après ces étapes qui auront nécessité 1 à 2 semaines de travail. كيما راكم تشوفوا نتوما les étapes نتوما بسطوهم لكم ونقصوا لكم فيهم مي هما عفات شفتوا باللي استعملوا عفايس نتوما ما شفتوهمش صح ولا لا وي جوستومون فوالا استعملوا عفايس نتوما ما شفتوهمش دونك هما يبسطوا لكم لي زيتاب معناتها ندير لكم لي زيتاب اسونسيال خلاص مي كي تروحوا ترياليزيو لا تكنيك في الاخر تاع الصح في لابو تاع الصح
تتبعوا كامل واسمو هنا راكم تدو اون ايدي جينيرال برك سي بون ابري شوفوها اوبسيرفاسيون نورمال L'observation au microscope. وهاد الخدمه كاع يتيك شحال تسقام وانتم ديروا فيها Les lames de nature fragile. شحال 2 سيمين دو ترافاي 2 سمانات تاع خدمه باش تتحصلوا على هاد لا لام كونسيرفي ا اكس طون Et sensibles à la casse peuvent cependant être conservées pendant plusieurs dizaines d'années. خلاص ديزان داني عشرات السنوات وحنا نقدروا نستعملوها ونوتيليزيوها سي بون دونك فوالا نورمالمون كملنا لا سيونس تاعنا كملنا لو بروميير تي بي جيسبر يكون كما نقولوا استفدتوا Madame, s'il vous plaît, يا ربي الحمد لله Merci, madame. يا با سوسي يا با سوسي Merci beaucoup, madame. يا با سوسي مرحبا بك Merci, Madame, madame. s'il vous plaît. مي وي تفضلي Compte rendu. كيفاش Le compte rendu. كونت روندو اللي بعثت لكم في تيليجرام D'accord, merci. داكور سي بون مدام وي مدام وي مدام كاين ديفيرونس بين My job is to make college easier because students اسمحي لي بين have a lot. عاودي لي والله ما سمعت كاين ديفيرونس لي زيتاب نديروهم باش نشوفوا لي شانتيون في ميكروسكوب الكترونيك ولا فوتونيك ياك بيان سور دوك خدمنا غير تاع فوتونيك نهضرنا تاع فوتونيك هيستولوجيك لي تكنيك هيستولوجيك داكور داكور غدوة نديرو تاع الكترونيك و ان شاء الله غدوه نديرو الكترونيك ان شاء الله عاد شبعت كيف السبعة وي. وي D'accord, Inch'Allah. Merci. ان شاء الله الله كتر خيرك مدام. يا با سوسي يا با سوسي مرحبا بكم الله يبارك كيما يقول يعطيك الصحة مدام. ميرسي يا بوكو. با سوسي يا با سوسي برافو مدام كيفاش جاتكم لا سيونس قولوا لي صافا فهمتوا ما فهمتوش Oui, هايلة. يعطيك الصحة مدام بزاف الحمد لله الحمد لله كنا فاهمين والو وي طيب يا الحمد لله دعوة خير برك كي تفكروني ادعيو لي هذا ما كان ربي يحفظك كتر خيرك. تعيشي بون ميرسي ا فو ميم بسلامة مدام معليش تري غنسيك بيان سور واش هي اسمو في ال 2 لا سبيساليتي اللي ما فيهاش الفيران لا سبيسياليتي ديري جينيتيك ما تلاقي مع التي بي ديري جينيتيك اللي تحلمي بلي تي بي بيوشيمي فيها كيفاش بيوشيمي نورمالمون فيها كامل لي سبيسياليتي فيهم لي تي بي ابار جينيتيك مي ما ديروش لي تي بي مي شارجي بلي زيكسبوزي دونك عندنا لو نومبر تاع لي زيكسبوزي طالع فيهم كامل مدام نوتريسيون وش بيها مدام كيفاش لي تي بي نورمال برك ماشي تحلفها ريتو هذا ما كان مدام لي تي بي نورمال لا وي مدام وي مدام نقصدك دوك انا غدوه عندي تي بي موبايل بلازميك بغات نوجدوه وجدتني زعما باش نكون نقدر نكومونيكي معاها نورمال عباك واش ديري كان مازال ما فيزيتي الكور بيان شوفي البي دي اف اللي بعته لكم تاع لا ممبران بلازميك اللي راهو في تيليجرام عاودي قرايه برك تشوفي لي ديابو اللي راح نديرهم لكم البروف هذا اللي بعثتيه الاخر باسكو شفت لقيت غير تي بي 1 و تي بي 2 كاين تي بي تاع ماما بلازميك نورمالمون كاين نورمالمون لا ما نخافش لك الفوق كاع سينو اللي عنده مدام بعثته سينو اللي عنده يبعثه لي دونك انا نزيد نعاود نفيريفي نورمالمون بعثه لكم سينو سيل فو بلي اللي عنده يبعث لي كيما نقولوا انايا تبعثوا لي ليا وانا حنفيد به الناس ماشي زعما قال حنا نوتيليزيها انا ولا مدام انا عندي بصح راني كتباتو معليش نيمبورط كان سوبور ما يهمنيش صح المهم يستفادوا معنا الغاشي هذا ما كان داكور هيا راح تخلص لنا لا ريونيون بون سي لا فان سي اللي راهم في اليوتيوب pardon si vous avez aimé la vidéo n'oubliez pas de la liker et partager avec vos amis et salam على خير باي باي. سلام merci باي باي مدام bonne nuit merci à vous même